المنكر، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. هادشي كيديروا هاد الناس، اش كيديروا؟ لا حول. هذا يلاه تبنى مالي حتى 5 سنين، هاد البودره تبنات كيتعبدوا فيها، لا حول ولا قوة الا بالله. بعد عاد عرفت باللي الاعلام ديالنا والتلفازه ديالنا والصحافة ديالنا المغربية ما كانتش كدوي عليهم، ما عمرها ما تسوقت ليهم حتى لدابا. عاد عرفت vraiment ولاد الهجاله ما كيسواوش بلا séance. السلامة العقلية ضروري. قسما بالله عليها السعودية قالت لك ما تجيو تحجوا عندي يا les Algériens، يا ابناء اللقطاء، حتى تجيبوا لي شهادة طبية وشهادة السلامة العقليه، certificat médical. اش هاد الشيء؟ اش هاد الشيء؟ ياك ما الكعبة طلع ليها الدم وجات للجزائر؟ ما فهمتش، واش كتلعبوا حتى مع الله؟ واش ولاد اللاقيطه عارفين اش كديروا ولا لا؟ شنو ما كديروش؟ واش عارفين راسكم اش كديروا ولا لا؟ راه هادشي ما فيهش اللعب، الدين ما فيهش اللعب. عارفين كل الكره الارضية كاملة عارفاكم كحاسين بالنقص وكتغديو النقص ديالكم. كل العالم، الكره الارضية كلها كتضحك عليكم. باش نجيك من الاخر، الواقع اللي ما باغيش تقبلوا يا الكرغولي، واش عرفتي شنو كدير ولا لا؟ واش عرفتي شنو كدير ولا لا؟ هذيك راها كعبه. واش عرفتي شنو كدير؟ هذاك راه حج. اتل دابا عاد تاكدت نتوما اللي قال عليكم الله سبحانه وتعالى من المغضوب عليهم. اقسم بالله الا نتوما هما اللي من المغضوب عليهم يا ولاد الهجاله. ها علاش حنا كنحاربوا الزواج المختلط، ها علاش. والزواج المختلط ولدنا حاربناه باش بنات بلادنا ما يتزوجوش مع هذا ومع هذا ومع هذا. علاش؟ باش ما يوقعش خليط منوي المزيج وتخربقوا الكابليات ديال العقل ديال الجيل الطالع. علاش؟ على هذا الشيء. ياك ما حسب لكم فرنسا خرجت حيت نتوما خرجتوها ومجاهدين واقوياء؟ اقسم بالله الا فرنسا سمحات فيكم ومشات على قبل الجهل اللي فيكم. كتقول واش انا غنحتل الشعب جاهل؟ انت كتقول له راه عندك احسن غاز، نوض اولد الكرغوليه، نوض جري على حقك، راه عندك الحق توشي انت غير في ال chômage 10 د المليون، 10,000 الاورو في الشهر على حسب الغاز اللي عندك. وهو جاهل. عمي تبون، توا عمي تبون، نحييك عمي تبون، شوف من حالتنا، نوض قلب الخرا كامل. هادو هما الشواكره اللي كنعرف. نوض قلب الخرا كامل. واش حسب لك حنايا المغاربة وكان الحكومة ديالنا ما موفره ليناش كاع العيش الكريم اللي عايشينه كنا غنسكتوا على حقنا؟ هذا هو الفرق ما بيننا وما بينكم يا الكلاب. هذا هو الفرق ما بين المغربي الاصيل وما بين الكرغولي الحقير. هنا الفرق والتربية اللي كاينه ديال المغربي ابناء الشرفاء والكرغولي ولد القحبه من ابناء اللقطاء. استسمع على تخسر الهضرة، لحقاش ملي شفت هذا المنظر ديال الحج ولاو كيلعبوا مع الله، راه ما بقاش ال respect. سمحوا لي، ديروا الكيت. واش في اخبارك حنا في المغرب، في المملكة ديالنا، راه منين كنقولوا لهذا ينزل هذا ينزل. بنكيران النهار اللي دار ولاها رئيس حكومة، رئيس حكومة يا جدك، يسير 7 ديال الدول في دقه واحدة. والنهار اللي ما عجبناش داكشي اللي كيدير وسخن عليه راسو زاد غير 2 دريال، بين قوسين 2 دريال هي تقريبا مليون جزائرية، 2 دريال مغربية تقريبا مليون جزائرية. دار غير ها هو ها، جبناه لتحت قبل ما يكمل حتى 5 سنين ديالو. شتي المغاربة؟ ولكن حنا عندنا يا العيش الكريم، كلشي موفر ليا، الخضرة، الحليب، فواكه، هذا طاكسيات، الكيران، طيارات، غير الاخير ما كاين. نتوما شنو عندكم؟ اشنو عندكم؟ الله ينعل القحبه ديماكم فرعي لينا كرنا فيكم راسنا. تفرج الدراري، تفرج، تفرج، شو تفرج. ارتفاع عدد المرضى المصابين بأمراض نفسية داخل المجتمع الجزائري. مشكل تنجر عنه ظواهر اجتماعية خطيرة في ظل غياب الاهتمام بالجانب النفسي. اذا انسان راح عقله راح كل شيء، ما يعاودش يرجع له عقله. وحنا عندنا في الجزائر المصطلح الشعبي المجانين او المهابل. واحد من 4 أشخاص يتردد على أخصائي في الأمراض العقلية حسب منظمة الصحة العالمية، و20 مستشفى مختص في الأمراض العقلية بالجزائر استقبل أزيد من 900 ألف جزائري في آخر إحصائيات وزارة الصحة. دوي انت معاهم، دوي معاهم اي هستي المغربي ما شفتي والو، دوي معاهم، حنا دايرين فيهم راسنا. دابا قال لك هادو كيتعاندوا مع المغاربة، هادو كيحسدوا المغاربة، هادو قال لك حسن من المغاربة، هادو قال لك رجال على المغاربة وشواكر على المغاربة وفايتين المغرب هادو. اي 2026 والفضيحة الكبيرة راه ماشي غير الشعب، راه ماشي غير الشعب. بالله عليكم ملي كتلقى رئيس دولة وهمية كيدوي بهاد الطريقة، اش كتسنى مازال داك الشعب يكون؟ تفرج. إن الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. ايه عزيزي المشاهد، كما سمعتي رئيس دولة كيقول هاد الكلمة، اش كتسنى مازال؟ واخيرا واحد من الجزائرية صحى ليه الضمير وباين فيه جال، طلع لاوروبا وشاف وداز المغرب وشاف عليها بالحرقه دواء. نخليكم وشهد شاهد من اهلها، نخليكم مع هذا الجزائري المحترم. عليكم خاوتي، كي راكم؟ ça va بخير؟ الناس ملاح؟ نتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير. جيت نحكي برك على حاجة، الناس اللي تقول المروك ما يحبوناش والمراركه يكرهونا والمراركه ما يحبوناش. جيت دير راسك في مكان المروكي خاو، نديرو راسنا في مكان المراركه خاوتي، نديرو راسنا في مكانهم خاوتي. حنا النظام تاعنا سياسة اعلاما 50 سنة وحنا نحاربوا فيهم يا جدك، 50 سنة وحنا ندعموا ميليشيات بوليزاريو في اراضيهم يا اخو، ندعموهم بالسلاح، ندعموهم بالفلوس باش نقسموا بلادهم. وتجي في الاخر انت تقول لي بلي المراكي ما يحبك. كيفاه يحبك؟ كيفاه؟ قول لي كيفاه يحبك؟ كيفاه يحبك وانت حاب تقسم له بلاده يا اخو؟ معليش معليش، حنا كاش واحد يحكي على يقول اللهم ان هذا منكر يدوه للحراش، كاش ما واحد يقول حنا قودنا في الصحراء يا اخو، دخلنا يا حنا يا عمي تبغوا شفنا حلول كيفاه ما يبقاوش نديروا طوابير، كيفاه ما تبقاش عندنا ازمة غاز، ما بقاوش حنا مقابلين المروك المروك المروك. وديني للحراش عمي تبون، راني نقول الحق، ديني للحراش ثاني، هذه هي l'essentiel. ما نبقاوش نقولوا حنا المروك ما يحبوناش ونشوفوا حنا الامور بعين العقل، حنا اللي نضروهم، فرصة ما يحبوناش حنا نضروهم يا اخو. لا نبقاو نقولوا لهم مطبعين يهود صهاينة. كيفاه تبغي واحد يحبك وانت تقول عليه صهيون ومطبع؟ الفلسطيني جدك تقول له تحب المروك يقول لك نحب المراركه ونحب المروك، وحنا الجزائر اش قودنا حنا كاع؟ لا حنا ندعموا. وفرنسا ثاني مطبعة مع الكيان، روسيا دارت خير في سوريا، روسيا ثاني دارت مصائب في العالم. نبقاو نكذبوا على رواحنا. حنا اكثر نظام كان يدعم فيه بشار الاسد، واللي داروه بشار الاسد في السوريين ما دارهش الاسرائيلي في فلسطين. خاوتينا علاش؟ خلونا نكونوا شوية واقعيين، خلونا نقولوا la vérité، ما نبقاوش نكذبوا على رواحنا. احنا اللي ضريناهم في حياتهم. احنا اي حاجة كاش حاجة توقع في الجزائر المروك، المروك الطوابير عندنا عمي تبون، المروك عندنا مشاكل غاز يا عمي تبون، المروك ازمة يا عمي تبون في البلاد، المروك. كيف تبغي هذا المروك يحبك يا اخو؟ معليش خلونا نكون واقعيين وصريحين شوية. احنا اللي ضريناهم. المروك ديما يكون عندها ردة فعل، jamais جا الفعل من عندها، ديما يجي من عندها ردة فعل. دين الرب يا كفرتونا معاكم في هاد البلاد يا اخو، كفرتونا معاكم في هاد البلاد. هذه هي. تجي تقول لي انا المروكي ما يحبناش، من حقه ما يحبكش يا اخو، من حقه. الضرر اللي ضرينا احنا المروك ما ضرته حتى دولة ثانية يا اخو. واحد والحين انت بغيت تقسم له بلاده، ودابا فكها مع القبائل يا القبائل راحت خلاص يا جدك. القبائل بغات الاستقلال تاعها، انت تدعم استقلال الشعب الصحراوي في حرية تقرير المصير، اي جاتك القبائل. كما سمعتي عزيزي المشاهد، خويا انت اللي دويتي هذا الجزائري باين فيك محترم وماشي بحال هاد اللقطاء. الا وصلك هذا الفيديو بحال والو غيوصلك هذا الفيديو، كتب لينا شي حاجة في les commentaires باش نعرفوك مازال ما تشديتي، لحقاش عارفين غير اللي قال كلمة حق في حق المغرب والانجازات ديالو راه كيدخل الحبس. دير شي تخرميزه في les commentaires الله يجازيك بخير باش نعرفوك مازال ما تشديتي. وكما العادة الاخوان بزاف على امكم المغرب. والله الوطن الملك، ولا عزاء للحاقدين. دمتم في رعاية الله. قطع الله يدير.